اللاعب مناف يونس يكشف اجتماع اللاعبين مع المدرب راضي شنيشل. فوز يعني لنا الكثير مثل ما تعرف، لان حاليا الدوري منافسين ويانا قوى نادي القوى الجويه. علينا نتناسى هاي المباراة، علينا بالمباراة الجاية مباراتنا امام نفط ميسان. ماكو شيء صعب بكره القدم. ان شاء الله احنا علينا نعد العدة على تم الجاهزيه كل اللاعبين، الكادر التدريبي شيء ينطينا خطط نطبقها ان شاء الله. ان شاء الله نقدم شيء يليق بينا ويليق باسمائنا ونحقق ثلاث نقاط ان شاء الله. تم طرح اسم مناف بالمنتخب الاولمبي. نعم. لحد الان ماكو شيء رسمي. اجتمعنا قبل يومين، كابتن راضي ويانا حكى ويانا، بس ماكو شيء لحد الان. ما اعرف، يعني كنت ويا ضمن الثلاثة او ما كنت. انا اكون داعم وجاهز للمنتخب الاولمبي باي لحظه، باي دقيقة يستدعيني كابتن راضي، انا بتم الجاهزيه وبخدمته، واتمنى التوفيق الكادر التدريبي الكابتن راضي واللاعبين ان شاء الله.